مرحبا طلاب، شلونكم؟ أخباركم؟ إياكم زهراء الموسوي. راح أشرح لكم Unit 2 من كتاب English Pronunciation in Use، طبعا Elementary مبتدئ. زين، هنا أنا راح نحكي عن الصوت الفاول ساوند. احنا بذاك اليونت قلت لكم بأن الفاول ساوند كأحرف متكون من 5، أوكي، بس كأصوات هو يكون أكثر. أحد هاي الأصوات اللي هو الفاول ساوند، عندكم الإي الكبيرة والإي الصغيرة، أوكي. فهنا شلون إحنا نسوي الإي الكبيرة؟ يعني شكل الفم شلون يكون، وأيضا اللسان شلون يكون من إحنا نلفظ هذا الصوت. الإي is a long sound. أول هو يكون long vowel sound، يعني إحنا من نلفظه يعني يكون أكثر، أطول، يعني الصوت يكون أطول من إحنا نلفظ هذا الصوت، أوكي. فأيضا اللسان شلون يكون شكله من إحنا نلفظ الصوت الإي. هنا يكون الفرونت اوف تونج، اللي هو يكون وسط اللسان. الوسط اللسان يسموه فرونت. وسط اللسان راح شي يكون يصعد فوق. ده تشوفون اللون الأحمر، اللسان شلون يصير؟ اللسان راح يصعد فوق ويجي للأمام، أوكي. وأيضا الفم من نلفظ صوت الإي، فهنا الفم يكون يعني مفتوح، wide mouth، يعني موسع، يعني شلون نقول rounded. أيضا الفم ينفتح وشوية ينجار، فهنا يكون wide mouth، أوكي. فهذا شكل الفم وأيضا اللسان من إحنا نلفظ هذا الصوت. زين، هسه هنا أنا منطيكم مجموعة من الكلمات اللي نلفظ بالصوت الإي. فخلينا نشوف، أنا طبعا راح أشغل لكم إياه الكلمات من يلفظهن واستمعوا إليه، ماشي؟ B C agree eat seat team. زين، شفتوا هاي الكلمات شلون اللفظن، اللي هي E see agree eat seat team، يعني E هذا الصوت الإي. يعني إحنا من نكتب الكتابة الصوتية نكتب هاي الإي الكبير الطويلة، سوري. زين، فهنا نكتبه هذا، يعني ما نكتب مثل ما انتم تشوفون مكتوبة الكلمات بالكتابة الصوتية، ما نكتبهن هيجي، نكتب الإس والإي الكبيرة، زين، الطويلة، سوري، الإي الطويلة اللي هو اللونج إي. زين، فهنا أيضا نعطيكم مجموعة من الكلمات أيضا تعطي صوت إي، بس يكون مثلا تشوفون الأحرف المكتوبة مختلفة. مثلا آي إي مثلا، أو إي وحدة مكتوب، الآي وحدة مكتوبة، بس يعطي صوت الإي، ماشي. تشوفون اللون الأسود، فهذا دا يشوف لنا بأن مثلا يكون الفاول ساوند، سوري، الفاولرز، يعني الأحرف العلة تكون مختلفة، مثلا مو إلا يكون الآي أو إي، زين، بس يعطي صوت الإي، ماشي. فخلينا نشوف شلون راح يلفظ هاي الكلمات، استمعوا إليه. A 9 C field peace these meter secret evening equal Peter museum European Chinese Japanese complete key ski kilo liter pizza police machine magazine people. اوكي، شفتوا هنا كله الصوت الاي، بس دا تشوفون الاحرف باللون الاسود، يعني هن يكونون احرف فاول مختلفة، يعني الحروف العلة تكون مختلفة مستخدمة، بس كلهن ينطن بالكلمة المعينة يعطي صوت الاي، اوكي. هسه نشوف ايضا منطينا هنا no listen and say this sentence
you will need to pause the recording to give yourself enough time to repeat. هنا أنا منطيكم هاي الجمل اللي مستخدمين الصوت الإي بي، وأيضا يطلب من عندكم تستمعون إلى هذا الريكورد، إلى هذا الأوديو تستمعوه هواية، وحتى تقدرون بدون الصوت انتوا تكررون ويا نفسكم حتى تتعلمون شلون يلفظ هذا الصوت اللي هو يكون الإي. خلينا نستمع إلى الأوديو ونشوف. A 9 D 1. Can you see the sea? 2. A piece of pizza, please. 3. Peter's in the team. 4. A kilo of peaches and a litre of cream. 5. Please can you teach me to speak Portuguese? اوكي، تشوفون ايضا شلون صوت الاي موجوده بهاي الكلمات. زين، يعني اهم نعطيكم كلمات وحدها بصوت اي، واهم هاي الكلمات اللي بيهن صوت الاي موجوده بالجمل حتى يعني دا يشوفكم شلون يلفظ. هسه نجي على صوت الاي. خلينا نشوف how to make the sound A. مثلا هنا من نسوي هذا الاي القصيره short vowel، طبعا هو يكون short vowel sound، يعني ما يحتاج جهد أكثر حتى نلفظ هذا الصوت، وهو أصلا ما ينجر، يعني الصوت قصير. فهنا من نلفظ هذا الصوت اللسان أول شيء يكون front of tongue up، يصعد اللسان يصعد إلى الفوق إلى الأمام. وأيضا عندكم بهاي الحالة من تلفظون الحنك ينزل جوا. زين، قليل يعني مو هواية. هسه هنا منطينا شنو ايضا مجموعة من الاصوات. خلينا نشوف هذا الصوت ايضا شلون راح ينلفظ، استمعوا له. A 10 A A. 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 A 10 B. If. Listen. Miss. Dinner. Swim. ذاك كان A، هذا يكون A. اوكي، if listen miss dinner swim، يعني A ينلفظ بالصوت ال A. A is usually spelled A. listen and say this word، يعني مثل ما استمعنا شفناها شلون يلفظ صوت ال A. listen and say this other word with the A. مثلا خلينا نشوف هذين الأصوات شلون يلفظن. A 10 C. Busy. E. Business. Building. System. اوكي، شفنا شلون اللفظ. هسه نشوف اللي بعده. A 10 D 1 56 2 Dinner in the kitchen. 3 A cinema ticket 4 A picture of a building. 5 Big business. اوكي، يعني انتم من تكتبون الكتابة الصوتية واكو هيك الصوت تكتبوها بهالطريقة، واذا كانت يعني طويلة ينكتب بهاي الطريقة اللي قلت لكم عليه اللي هي الاي. اوكي، هسه بعد ايش عندكم هنا؟ يقول لكم 8 letters of the alphabet have the sound E. listen and repeat. مثلا من تقولون باعوا هسه احنا من نلفظ هاي الاصوات الكونسونانتس، مثلا نقول بي، تشوفون بيهن صوت الاي، بي سي دي اي جي بي تي في، تشوفون الاي اللي بالنهايه دا نلفظه. فيقول لكم عندنا 8 احرف باللغه الانجليزيه من نلفظهن يطن صوت الاي. اوكي، ايضا منطيكم هنا، خلينا نستمع على هذا الصوت. A 10
B, C, D, E, G, P, T, V. A, 10, F. Agree. Equal. Kitchen. Museum. Peter. Picture. Pizza. شوفوا هذين شنو هاي الأصوات. يقول بأن طبعا unit 2 to 10 focus on the vowel sound in stress syllable. أوكي هاي هيجي. يقول vowel sound in unstressed syllable، يعني انتوا عندكم بالكلمات اللي ما بهن الشدة. أوكي فهنا يقول الكلمات اللي بالمقطع اللي ما بهن شدة have the weak vowel sound، يعني عندكم ال weak vowel sound إيش هو؟ هاي الصوت اللي دا تشوفوها هيك مثل ال A مكتوبة مقلوبة، هاي يسموها إيش هو؟ زين هذا يسموه weak vowel sound اللي هي تكون صوت علة ضعيفة. أوكي اللي هي عادة تشوفوها بالكلمات. هنا أنا منطيكم مثلا agree. أوكي مثلا كلمة Peter نوبات بالكلمة من تنتهي بالإي آر الكتابة الصوتية الإي آر ما يلفظ إي آر بالنهاية ينكتب إشوا. زين مثلا Peter يعني الإي آر ما يلفظ Peter هيجي. زين kitchen agree. أوكي فهذا يسموه الإشوا أيضا يعطي صوت الإي. هنا هم نعطيكم there is sometimes on a sound at the end of the word in unstressed syllables and words. For example عندكم happy, coffee, busy. This sound is like E but shorter. فهنا أيضا عندكم مثلا صوت الإي بكلمات اللي هو شنو الكلمة اللي بيها ستريس؟ الكلمة اللي بيها شدة، المقطع اللي بيه شدة يسموه ستريس. إذا ما بيها شدة هذا يسموها unstressed syllable. زين فهنا مثلا كلمة happy, coffee, busy. خلنا نستمع إلى الصوت أفضل. A, 10, G. Happy, coffee, busy, 60. تشوفون منطي صوت الإي بس يكون shorter يعني أقصر من الإي. أوكي فهاي كل ما شرحناه بهذا اليونت اللي هو صوت الإي والإي. زين اللي هو الفم واللسان شلون يصير احنا من نلفظ هذا الصوت. وايضا انتم اهم شيء عندكم على مود تتعلمون الموضوع اكثر الصوت اللي قرص اللي ويا الكتاب استمعوا اليه حتى تتعلمون اللفظ الصحيح. شكرا جزيلا والى اللقاء. باي باي.